ممثل دولة ما عند دولة أخرى هو المدير، السفير، الوكيل. شو نقول عليه؟ ان شاء الله نقول السفير. السفير. ثبت ثبت. إن شاء الله. ثبت ثبت وثبت ويقول السفير، والسفير صح. مبروك، ألف ألف مبروك أخوي العزيز، مبروك مبروك. إذا صار في رصيدك 100,000 دينار عراقي، ونختار رقم آخر من الكرة. يلا اعطيني رقم آخر. رقم 7 إن شاء الله. رقم 7 يقول، ورقم 7 افتر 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 يا كرة، ورقم 7 وجيبي لي يا رقم 7. هذا السؤال بي: ماذا يسمى ابن الكلب؟ حشاكم جميعا، ماذا يسمى ابن الكلب؟ يسمى بالشلو أو الفلو أو الجرو؟ بس الاختيارات شلو، فلو، جرو. جرو. ها؟ جرو جرو عيوني، جرو جرو. ثبت، مو ثبت؟ ثبت يلا ان شاء الله. جرو جرو صح، برافو عليك، مبروك إلك، مبروك. 250,000 دينار عراقي. ها شو تقرر، تنسحب وتاخذهن لو تستمر؟ لا ان شاء الله نستمر، لان احنا مدادين بكل موبايلاتنا، العائلة كلها احنا 8 نفرات. يا الله، احنا قلنا شو نفوز نتقسم على العائلة كلها. سلم لي عليهم اولا واحد واحد. الله يسلمك. وثانيا اريد اسمعهم يهلهلون، يفرحون، يضحكون، اريد اسمع اصواتهم. يلا اخويا. ان شاء الله ان شاء الله. يلا حبيبي، اختار لي رقم اخر. رقم 6. رقم 6. ويا كره افتري افتري يا كرة، افتري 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 وتجيبي لي رقم 6. رقم 6 يقول لك يقول لك يقول لك نادي عراقي يلقب بالصقور هو الصناعة، القوة الجوية، أربيل. الجوية إن شاء الله. شلون؟ الجوية إن شاء الله. مثبت؟ ان شاء الله اثبت. مثبت طبعا القوة الجوية، ويقول القوة الجوية والقوة الجوية صح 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 صح. برافو عليك، برافو، مبروك عليك. صار في رصيدك يا سيدي الكريم 500,000 دينار عراقي. رقم حلو، تنسحب لو تستمر؟ لا ان شاء الله نستمر وعلى الله. يا الله. يلا اليوم احنا نريد نوصل الملايين وياك ويا كل الاخوة المشاركين ان شاء الله. واعطيني رقم الان. يلا ان شاء الله رقم 10. رقم 10 يا كرة، اعطيني رقم 10. يلا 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 يلا، افتر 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 ويا رقم 10. تعالوا خلنا اشوف الرقم 10، اريد اشوفه زين. الرقم 10 يقول ممثل عراقي مثل دور سعدون ابو الدراما في مسلسل حامض حلو من إخراج أسامة الشرقي. أياد راضي، لو حسان دعدوش، لو علي جابر. حسان دعدوش إن شاء الله. حسان شنو هاي؟ ثبت حسان دعدوش؟ أثبت إن شاء الله. آخ يا حسان دعدوش، ثبت حسان دعدوش وخلي نشوف حسان دعدوش. صح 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 طبعا. مبروك عليك، مبروك عليك المليون دينار عراقي.